سلام الله عليكم ورحمة تعالى وبركاته. يعني رانا بواحد la grippe، سكتو برك. شوفوا كي نكملوا ال tisane تاعنا نزيدو معاها الزنجبيل. دوك نوري لكم المكونات تاعها. شوفوا ال tisane يعني تخرج لكم كاع البلغم اللي موجود في الرئه، فهمتوني؟ يعني واحد اليومين ولا وتبراو. même كي تكونوا مرض بهذاك الفيروس تاع عام تاع 2020، يعني قولوا لي الفيروس هذاك ما يوصلش للرئه، ما يعشش فيها. سمعتوا؟ في الحقيقة انا ما كنت راح نصورو، من بعد تفكرت قلت خلينا شوف الصورة راهي مضبه شويه، الكاميرا عييت نمسح فيها ما حبش تتمسح لي. شوفوا اخوات واش نجيب. نجيبو قشور برتقالة نقطعوهم، ونجيبو قشور تاع ليمون ثاني نقطعوهم كيما راكم تشوفوا، ونجيبو قرنفل مطحون ولا تحبوا قرنفل اعواد، انا عندي مطحون درت مطحون، ونخليها تغلي كيما راكي تشوفي. ما قدرت ندير حتى حاجة، درت هذا ال tisane برك ورقدت. يعني في الليل تسخني تعرقي تاع الصح، ويخرج لك الصباح يخرج لك البلغم النهائي. اخواتي بعد ما طابت يعني غلات واحد زوج خطرات هكذاك، شوفوا درت عليها طبسي، خليتها ارتاحت شوية وانا رحت صليت، وبعد زدت لها الزنجبيل. اللي ما عندوش السكر يزيد العسل، واللي عنده السكر كيما انا يكتفي بها هكا يشربها كيما راهي. وربي هو الشافي، ولا تنسونا بصالح دعائكم. هذا واش نطلب منكم اخوات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.